السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالي العزاز، اليوم عندي الضياف واختي غادي طيب لنا كسكسو. تابعوني على الفيديو. هنايا راه عندي جوج فرارج اللي مبيتينهم في الحامض والملحه، مغسولين مزيان، ودابا راه كتشرملهم. درت سكينجبير، الخرقوم، البزار، شوية د المليحه على حسب، راكم عارفين الدجاج مغسول بالملحه والحامض، نديروا له غير شوية د الملحة تنشوفوا نذوقوا المرقه. غادي تشرملهم بجوج ان شاء الله وتخليهم يشربوا شرموله. كما كتشوفوا راه مكثره العطريه باش يجيو بنان. وهنايا انا راني كنقي لها الخضرة، راني نقيت هنايا اللفت وخيزو ومازال ليها القرعة وهذا البسباس. غنقي هاد القرعة الخضراء وديك الحبة د الفلفله. هنايا اللفت البلدية والروميه، وهنايا راها شلضت البصله وراها كتمرق في الطنجره. المرقه كتبقى على حسب القياس باش ما تزيدش المرة الثانية، باش ما تبسلش المرقه، دير القياس يكفيها. وهنايا واخا كنشرملو الفرارج كنزيدو العطريه نصبو، راكم عارفين الطعام كيبغي العطريه، الخرقوم، سكينجبير، البزار، مليحة، الربيع. وهنايا درت العطريه، درت عفوا الخضرة بوحدها في الطاوه وكديرها العطريه باش تبدا طيب بوحدها. وهنايا راه حمرات دوك الفراج طابو، جبداتهم حمرتهم، راه كتحيدهم راه مسخان. هنايا راه دارت الفراج فرقات، دارت جوج ديال الجهات، جوج حطات، وهي ستفت الخضرة ومازال تزيد تكمل تستف الخضرة. كما كتشوفوا راه جاية القصعه زوينة ما شاء الله، تبارك الله عليها، الله يعطيها الصحة. وهي كتزيد هاد القرعة الحمراء هنايا. وهذا الفيديو كان ديالي معكم يا متتبعين ديالي العزاز، نتمنى من الله ما تنساونيش من الدعم وال partage مع العائلة والحباب، فضلا وليس امرا.